واش بلاد؟ What happens؟ 1 2 20 30 32 20 30 32 20 30 What's your name? My name محمد، تعالى يا غام. How old are you? عمرك عندك كام سنة يعني؟ 18 ونص. لا، قولي بال English. 70 second ماي. والله اسمع، والله ما سمعتك. 70 second ماي. عليكم خوتي، على بالي بلي توحشتوني بزاف، ما انا توحشتكم يا خويا. كش راح نفهمك يا خويا؟ هذا الانسان يا خو، اقسم بالله pour moi يا خو fan، هو fan ديالي، vrai fan يا خو، من les fans من الاولين كاع وكلش. انا 1 2 20 30 20 32 شوف 20 32 32 20 32 شوف. గారిపోతుంది ఎందుకిలా నా కర్మ గాలిపోయింది, ఎందుకిలా నా కర్మ కాలిపోయింది. أنا حزين. والله العظيم ثلاثة حزين جدا. عربية. مفرد نتاع الكلمة وانتم بالعربية. تعطيوني الجمعة نتاعها بالعربية. بالعربية دكان. دكاكين. دكاكين، صحيح. غرفة. غرفات. لغتي لغتي ما أحلاها لغتي العربية. الأحبة الرياضيين المتابعين لنهائيات بطولة بيكولا، في هذه اللحظات نستضيف نجم القوة العاشرة نمر الغزواني. أهلا وسهلا بك كابتن. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، الحمد لله قدمنا مستوى. بيلات كنت انا وما رحنا نشرو كاطو العيد parce que راه قريب العيد. حنا درنا la chaîne عند pâtisserie منا وحده من برا عندها 25 قاعدة غير تشوف فيا. صار دخلنا، كي دخلنا دخلت هي مقلقة تجري، قلت لها اعطيني زيح الكاطو الحلو الشباب اللي فيه الشوكولاتة غالي لاباس، قلت لها الغالي نديه. قلت لها هي قال لك عرفتي بلي داسه، قلت لها راني نشوف فيه، قلت لها غير عطيني، قلت لها ما تنرفينيش. دخل جاب لها كاطو، واحد كاطو كاع ما كنتش حاطه، جاب لها كاطو سينما. قلت لها، قلت لها انت رخيص، انت ماشي راجل، قلت لها ما عرفتنيش انا بنت من منا، قلت لها غير عطيني. قال لها بصح هذا هو الغالي، قال لها ما كنتش على بالي كاع بلي على بالك بلي داسيته، قلت لها مانيش على هذاك الكاطو. قال لها على من راكي؟ قال لها كي داير؟ قلت لها راني عليه، درت يدها فيا. يا هضره، قلت لي خير مني يلا. راني مخلوع. قلت لها ديري في sachet، جاي ديرني في sachet، قلت لها غير دقيقة، طلبتها زوج صفاحي، قلت لها الخطرة الجاية قلت لها تصوالح بيناتنا، قلت لها ما تحشمينيش قدام غاشي وقدام ماما. تنقلع لك كاع ال portable، interdit باش تشري portable، ندير التصويره تاعك في الحيط، في الشجرة، في الحجرة، هذا ما تبيعولوش portable. تفوه مرد.